عزيزة السعداوي محمد ابني راح فين؟ أو نرجس. الشوف العيل ما بيتحركش، ابني لسه مولود، ما راح فين؟ ابني راح. عزيزة اتجوزت وعرفت إن هي عقيمة وما بتخلفش، فقررت إن هي تخطف 3 عيال من أهليهم. انا نفسي اشوف امي والله بجد نفسي اشوفها. ده إسلام، أول واحد اتخطف. اكتشف بعد 20 سنة إن اللي عايش معاها دي مش أمه. عزيزة فضلت تقاوح وتجادل لآخر دقيقة في حياتها. طبعا ما اتكلمتش، قلت له بيني وبينك التحليل والاستاذ. ادي التحليل قال ان انت مش امي. ماشي. عزيزة بعد ما اتمسكت بالصدفة عملوا تحاليل للأطفال وقدروا إن هم يرجعوهم لأهليهم، إلا إسلام عمل أكتر من 57 تحليل DNA بس ما قدرش إن هو يوصل لحاجة. عزيزة لما اتأكدت خلاص إن هي اتكشفت رمت نفسها من البلكونة، وفضل إسلام يترجاها وهي على فراش الموت إن هي تدله على أهله، بس للأسف ماتت قبل ما تقوله على الحقيقة. وبالمناسبة اتاخدت منه الفكرة واتحطت في مشهد النهاية في فيلم العفاريت. بعد ما اتفرجت على أول 4 حلقات لحكاية نرجس، لا احنا معانا ممثلة تقيلة ومسلسل هيبقى من أقوى المسلسلات اللي في رمضان واللي في السنة كلها.